هل الجمهور المغربي خائف من هذا التحدي أمام الكاميرون؟ سؤال يفرض نفسه بقوة، خاصة وأن التاريخ لا يرحم. 12 انتصارا للكاميرون مقابل فوز واحد فقط للمغرب. عقدة تاريخية تلاحق الأسود، والظهور المتذبذب في المباريات الأخيرة يوحي بأن القلق مشروع. فنفس هذا السيناريو عاشته البرازيل في مونديال 2014، حين كان الجمهور يعرف أن فريقه سيء، فانهار أمام ألمانيا بسباعية مذلة. واليوم يخشى المغاربة أن يتكرر المشهد في الرباط. المشاكل التكتيكية واضحة وخطيرة. الفوز الأخير كان خادعاً، إذ أخفى هشاشة دفاعية مقلقة. ثغرات ستكون قاتلة أمام منتخب شرس مثل الكاميرون. الاعتماد المفرط على الجودة الفردية بدل بناء منظومة جماعية متماسكة لن ينفع هذه المرة. صحيح أن تألق إبراهيم دياز غطى على العيوب الجماعية، لكنه مجرد إنذار مبكر. الخبراء حذروا من هذا الظهور الضعيف، ومن الاعتماد على الترتيب العالمي بدل التحضير الحقيقي لمباريات قوية. كيف يتم اختيار لاعبين مصابين قبل المنافسة رغم المعرفة المسبقة؟ بذلك هذا دليل على ضعف إدارة الإصابات وغياب البدائل الجاهزة التي نادى بها الجميع. محمد حريمات، معاما، البوفتيني، وأخوماش، أسماء كانت ستشكل حلولا تكتيكية لتعويض غياب أو ناحي المصاب. السؤال هنا: من المسؤول؟ هل المدرب وليد الركراكي والجهاز الفني؟ تخوف الجمهور منطقي. الكأس في عاصمتها، والميزانية الضخمة لا تسمح بخيبة جديدة. التفاؤل حاضر، لكن هذه المباراة هي الأصعب، والعبور منها سيكون مفتاحا معنويا كبيرا، إما نحو المجد أو نحو خيبة جديدة.